الكبدة، هل الكبدة مفيدة جدا ومن كتر ما هي مفيدة لازم اكل منها كل يوم او يوم ويوم؟ نو. الكبدة مفيدة لكن مش لدرجة ان انا هتاكل منها كل يوم. الكبدة فيها حديد وعناصر غذائية مهمة جدا، لكن كمان فيها فيتامين أ اللي بيعتبر من مشوهات الأجنة. كبدة الفراخ أخف كتير من كبدة العجول أو الضاني أو الجملي، وآكل منها براحتي. الكبدة الفراخ هي مصدر حيواني للفيتامين A، وينطبق عليها اللي ينطبق على كبدة العجول والضأن والجمال. مش هتفرق الكبدة إذا كانت مستوية أو رو أو نص سوا أو فيها، لا بتفرق كتير. الكبدة لما بتستوي بيتكسر جزء كبير من فيتامين أ اللي بيتأثر بالحرارة، بيتكسر حوالي 30% منه. يعني لو هتاكلي نفس قطعة الكبدة نص سوا هتبقى فيها 1.3 ضعف نفس القطعة اللي مستوية كويس. الكبدة المستوردة أقل ضررا، أو لأنها مجمدة فما فيهاش الحاجات اللي تخوف على الكبدة، سواء كانت مجمدة أو فريش فيها نفس الكمية من فيتامين A، ما بيتأثرش بالتجميد. الكبدة فيها نسبة عالية من الحديد، فأنا عندي أنيميا في الحمل فلازم أكل كبدة كتير. تقدري تاكلي كبدة عادي في حملك كوجبة كل كام يوم أو كل أسبوع، لكن ما ينفعش تبقى هي العلاج اللي تعتمديه لعلاج أنيميا الحمل. في مصادر تانية كتير أكثر أمان. المصادر اللي اتكلمت في الموضوع ده قالوا إنه من 50 ل 75 جرام أسبوعيا هي كمية معتدلة. قد ايه 50 ل 75 جرام دول؟ قد مثلا سندوتش كبده كبير. لو هتاخدي كل اسبوع سندوتش كبده تمام. لو مكعبات من 5 ل 6 قطع صغننه. طيب والجزر وباقي الخضروات والحاجات اللي احنا عارفين ان فيها فيتامين أ بكميه كبيره، هي كمان ممنوعه وينطبق عليها نفس اللي ينطبق على فيتامين A اللي من مصدر حيواني، هو اللي بينطبق عليه موضوع تسبب في تشوهات الأجنة. الخلاصة في الموضوع ان الاعتدال هو الحل، سواء في اي حاجة تخص الحمل. وياريت لو نعمل تشيك مع الدكتور قبل مش بعد. قبل مش بعد. سامعيني يا الجماعة الحلوين اللي بيجيبوا لي شلل اطفال لما يقولوا لي بعد المصيبة دكتور انا عملت كذا؟ ايه طب ليه ما قلتليش انا هعمل كذا؟ يعني نلحق البلا قبل وقوعه. ليه يا ريت يعني لما يبقى هافف عليكي تعملي حاجه جديده ومش متاكده اذا كانت امان ولا مش امان، تسالي قبل، مش تعمليها الاول بعدين تسالي بعد.